شوفوا لي جمال هذا البدي شقد حلو، يجي بعينه بهالشكل هاي. وفرنا لكم بديات sport بهالشكل، كلهم الوان حلوة وصيفيه مثل ما تشوفون. هذا البدي يكون قصير، اللي يحبون البديات القصيرة. بالنسبة للسعر دا اشوف لكم اياه 10:15 فقط. شوفوا لي هذا الموديل همينه كلش حلو. بالنسبة لسعره سعره لحظة ما موجود سعره، بس هم اسعارهم يعني 10:15 10:30 هيجي ما يتجاوز. شوفوا لي هذا الموديل ايش قد حلو، لونه يجنن، يكون بهالشكل هذا. هواي بنوتات يحبون البديات القصيرة. شوفوا لي هذا اللي يحبون البديات الطويلة بهالشكل، يجي راس بهالطريقة هاي. يعني كلش عجبني، كلش راقي هذا الموديل. احنا ندلعكم بالموديلات، يعني موديل احلى من الموديل، وما مختصرينكم بواحد فقط. سعره 10,750 بهالشكل هذا يجي. اشوفكم هذا الموديل، شوفوا لي الجمال ايش قد حلو، والقماش مالته كلش حلو وبارد. اما بالنسبة للسعر مالته لحظة اشوف، سعره 10:15 فقط. كل القياسات متوفرة مال كل البديات. اذا عجبكم تقدرون تنورونا داخل الكوخ او تطلبوه اونلاين.